السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم. غادي نبداو لي ماتيريو، غادي نبداو بالماتيريال ديال الميور. بالنسبه لي ماتيريو كيف ما قلنا كاين في ماتيريال ايديتور ولا كليك على ام. فوالا بالنسبه لهاد السلوت ديجا كنا خدمنا فيها، حطينا فيها ليماج اللي درناها في هاد لاغير بلون. كنمشيو لسلوت جديده كنموديفيو سميه الا بغينا نكتبو فيها ميور. بالنسبه لي بارامتر كيف ما قلنا كنمشيو الفيراي ام تي ال، فيراي كنلقاو هنا فيراي ام تي ال. فوالا بالنسبه للديفيوز كاين في بازيك بارامتر. الديفيوز هو الكولور ديال هاد الماب اللي بغينا. مثلا حنا الميور بغيناه بالبيض، كنختاروا كولور بلون. فوالا بالنسبه parmi les paramètres كاينه ريفليكت و ريفراكت. ريفليكشن و ريفراكشن هو الانعكاس والانكسار. يعني شاك اوبجي في الكون كيكون عنده واحد النسبه ديال الانعكاس ونسبه ديال الانكسار. على سبيل المثال مثلا الميغوار كيكون عندها واحد النسبه ديال الانعكاس 100%، يعني كتعكس اللي الحول ديالها ب100%. باغ اكزومبل كاينين شي عناصر، مثلا نقولوا شي بانتور ديال شي سباغا بغيون، كتلقى عندها واحد الانعكاس كتعكس داكشي اللي الحول ديالها، ولكن ما كتعكسوش بواحد 100%، ولكن كتعكسو بواحد النسبه. لا ميم شوز بوغ الزليج، بوغ يعني جميع لي ماتيريو. بالنسبه الماتيريال ديال الميور حنايا غنديرو ميور يكون يعني يكون ما يكونش بغيون، غيكون بحال لي ميور الاغلبيه ديال لي ميور ديال الديور. سافو دير واحد بالنسبه ديال الريفليكشن غتكون ناقصه، يعني صغيره بزاف. بالنسبه للريفليكشن كيفاش كيخدم؟ آه كاينين دو. بالنسبه الا كان اون نوار سافو دير ما كاينش الريفليكشن ايكال ا زيرو. بالنسبه الى كان بيض هذه هي القمه ديال الريفليكشن، يعني انه 100%، يعني غادي يعكس داكشي اللي الحول ديالو 100%. هذه باغ اكزومبل بحال ميغوار كنديرو ريفليكشن بيض، يعني انه كيعكس داكشي اللي الحول ديالو. بالنسبه لهنا التدريج ديال الكري، كل ما يعني كل ما زدنا فيغ لو نوار، كل ما النسبه ديال الريفليكشن كتولي قليله. فوالا هذا هو التدريج ديال الريفليكشن. حنايا بالنسبه للميور غادي نحاولوا نديروا واحد النسبه قليله، صافي ديال غنديروه قريب لو نوار واحد شويه، نديرو غري فونسي. هذه هي الريفليكشن. بالنسبه للانكسار يعني كان مثلا كنلقاوه في التريات، في الزجاج ديال التريات كيكون كيعكس او ميم طون هذاك الانعكاس. كاين كاسر في نفس الوقت، كاين انعكاس وانكسار، حتى هو نفس الشيء. الا كان في الكحل كتكون زيرو، الا كان في الابيض يعني كيكون انكسار 100%. حنايا بالنسبه للميور ما غاديش نديرو، غادي نخليوه كوميلي، غنخليوه كحل، يعني ما كاينش الانكسار. غنخليو غير نديرو ريفليكشن، نديرو غري فونسي، وفي الديفيوز كنديرو الابيض. فوالا هادشي بالنسبه للميور. حاجه اخرى بالنسبه للميور، كتكون فيه واحد كيفاش غنقول لكم، ملي كان الملمس ديالو كتلقاوه حرش شويه، يعني ما كيكونش ليس 100%. بالنسبه لهذيك الحروشيه يعني كتكون واحد مثلا كنختاروا واحد الماب، واحد التصويره كيف ما غنوريكم دابا. مثلا هذه هي تصويره ديال الميور. كيف ما شفتوا هاد الحروشيه هذه كيفاش غنديروا ليها باش نكريوها؟ ديجا لو برينسيپ باش كيخدم هاد لا 3 دي ماكس، كيخدم بواحد التكنيك. غادي نمشيو مثلا نغيدويو هاد لي فونيتر، غنلقاو لي فونيتر بحال هكا. غنمشيو للماب. هاد الماب مهمه جدا، تقريبا راه هي اللي كنخدموا بها. كيكونوا فيها هنايا دي زيليمون، هنايا كيكون فيها ديفيوز
الديفيز هي التصويره، هي فين كنحطو مثلا الخامه ياك. هنايا كاينه ريفليكس ريفليكت ريفليكشن، وكاينه ريفراكشن، كاينين بزاف ديال لي زيليمون. باغمي هاد لي زيليمون كاين البامب. هاد البامب هو اللي كيعطي اون فرونسي غتلقاو غوليف، سميتو غوليف بالفرونسي. هو اللي كيعطي يعني كيعطي واحد الواقعيه للصوره، يعني هو اللي كيعطي هاد الخشونه. مثلا هادو طالعين، هادو يعني ما باينينش. فوالا هو اللي كيعطي هاد التكستور بحال هكا. بالنسبه الا بغينا نخدمو بهاد البامب اشنو كيفاش كنديرو؟ هاد البامب خصنا هنا كتكون حداها نون. هاد نون ممكن يعني نختارو الماب، كنختارو هاد الصوره اللي وريتكم دابا. الا حطيناها هنايا، الا ملي كنحطوها هنايا كتطبق على هاد الماتيريو ديال الميور، وكيولي عندنا بحال هكا كيبان واقعي. بالنسبه للبامب يعني سي ميو تكون ليماج اون نوار اي بلون، يعني هي ديجا كتكون اون نوار اي بلون باش هادو الانحناءات هاد لي ديتاي كيبانو مزيان. يعني كتكون باغ اكزومبل انا نوريكم واحد لي فوتو عندي فيهم باغ اكزومبل شوفوا هادي. فوالا كاينه هادي هاد التصويره اون كولور. هادي في كتحط كنحطوها هنايا، كنحطوها في الديفوز. هادي هي اللي غادي تبان لينا هي اللي غتبان لينا في الواجهه، غتبان لينا. بالنسبه للبامب هذا هو اللي كيبين لك غير داك البروز وسميتو. كنديرو فيه نفس ليماج ولكن اون نوار بلون، نفس هاد التصويره ولكن كتكون اون نوار بلون. كتكون مثلا بحال هكا، هذه نفس التصويره ولكن اون نوار بلون. كنخدموها بالفوتوشوب، كان طريقه سهله. كنخليوها اون نوار بلون، كنسجلوها وكنحطوها هنايا في البامب. مثلا انا نمشي ندخل البامب، انا ديجا في الديفيوز ما عنديش حتى تصويره، نخليه غير بيض بحال هكا. بالنسبه للبامب غنحط تصويره ديال هاد الميور اللي وريتكم قبيله. فوالا دابا تحطات، واخا ما غاديش تبان لكم مزيان ولكن انا باش غادي نخليها لكم تبان. غنمشيو نرجعو go to parent. هذه كترجع للبلاصه الاوريجين ديال اللي كنا كنخدموا فيها. هنايا كاينه واحد القيمه. هاد القيمه هي البروز ديال البامب. كل ما زاد كل ما كيكون باش غادي تفهموا اكثر. بلاتي غادي نحاول نمشي نوريكم التايلينغ هو الاول. فوالا ملي كندخلوا البامب كنلقاو هذاك التايلين، يعني تكراريه ديال هاد الصوره. يعني كل ما مثلا نديرو جوج فوالا تكراريه ديال الصوره. كنمشيو للبامب، نكبروا القيمه باش تفهموا. حنايا دابا نشرح غير هذه هي القيمه ديال لي غوليف ديال الديتاي كي غيبانوا. كل ما كبرنا القيمه كل ما بان يعني كيف نقولوا التجاعيد بانوا اكثر، يعني غادي يبان الميور احرج اكثر. ولكن سي ديكونسيي نورمالمون كنديروا واحد القيمه اللي صغيره. مثلا كنديروا 20%، ديروا 20 30 ولا شي حاجه بحال هكا. حيدوا 20، ديروا 20 فوالا. بالنسبه لهادشي اللي قلنا بالنسبه للبامب، يعني انا غنحاول نحاولوا نوقعوا في يعني نخدموا في حوايج اخرين عاد باش نشرح لكم. ولكن راه لو ميم برينسيپ.
هنايا هاد لا فالور كتعطي القيمه ديال هاد لي في اللي بغينا يطبق. مثلا في ريفليكت مثلا الا خدينا شي تصويره هي اللي غادي تمثل لنا الانعكاس، هنا كنديروا النسبه ديال ديال الانعكاس، واش 100% ولا 20% على حسب القيمه. حنا كنحاولوا نختاروا القيمه على حسب ما كيناسبنا. حنايا بالنسبه لهاد البامب جاني شي شويه كتير، غادي نحاولوا نديرو نشوفوا 10. فوالا 10 مزيانه، واخا ما كتبانش لكم هي راه كاينه، ولكن كاينه بواحد القيمه قليله. فوالا. بغينا نرجعوا لي بارامتر بازيك، كنمشيو للبارامتر بازيك. هادشي اللي كاين بالنسبه للميور. كيف ما شفتوا غادي نعاود باختصار. ديفيوز كنديرو في الابيض، الريفليكت كنديرو في الكري، سافو دير انه كاينه واحد النسبه قليله ديال الريفليكشن. ومن بعد كنمشي للماب. ماب فين كنلقاوها؟ كنغيدويو هاد لي بارامتر كاملين، كنمشيو كنلقاو ماب. هاد ماب هي اللي كتمثل لينا الطبقات اللي بغينا نخدموا عليهم. كاين باغمي لي الطبقات كاينه البامب هي لي غولييف، يعني التجاعيد اللي بغينا نعطيو لهاد التكستور. كنمشيو نامبورطيو ليماج تكون اون نوار بلون. بارفوا انا كنديرها اون كولور، ولكن بريفيرابل نوار بلون باش تبان الماب مزيانه. كنعطيوها واحد القيمه ديال التجاعيد، من الافضل انها ما تكونش كبيره باش تكون واحد الواقعيه. بالنسبه لحاجه اخرى بالنسبه للتايلين، كندخلوا لهاد الماب هادي، كنلقاو لي بارامتر ديالها كوردينيت، كنلقاو هاد السايز. هذا هو ما هضرناش عليه مزيان، ولكن هذا هو التكراريه ديال ليماج. كنظن سيميو نشرحها لكم شي فيديو اخر باش تفهموها مزيان. فوالا. هذه هي التكستور ديال الميور. كنشدو لي ميور اللي عندنا هنايا، كنسيليكسيونيهم كاملين، كنسيليكسيونيو سلوت ديال الميور، وكنوركو على اساين ماتيريال تو سيليكشن. دابا تابليكا على لو ميور ديالنا. فوالا. هادشي اللي كاين بالنسبه للماتيريال ديال الميور. الفيديو الماجي ان شاء الله غنخدمو الميغوار، الماتيريال ديال الميغوار وديال الكريستال. والسلام عليكم ورحمه الله.